في غابة وسط العصور القديمة بنشوف ديناصور بيحاول يتجول بين الأشجار، والدنيا سالكة والجو هادي لحد ما بيظهر ديناصور ريكس ضخم، والصغير بيهرب منه، والمفترس بيجري وراه وبيكسر الأشجار لحد ما الصغير بينزل عند طرف الجبل العالي ومش عارف يهرب فين، وبيرجع خطوات لورا والمفترس بيقرب عليه علشان يلتهمه. لكن فجأة الصورة بتقف ونكتشف إن كل اللي شفناه مجرد فيلم جرافيكس عن الديناصورات. المخرج بيقف وبيشكر الفريق وبيمشي من الموقع التصوير، وبعدها بتجيله رسالة بيقول إنهم سمعوا إشاعة إن في قرية صغيرة هناك بيقولوا إن الناس شافت ديناصورات حقيقيين، رغم إنه عارف إن الديناصورات انقرضت من آلاف السنين. والمخرج بيقرر يحقق الموضوع بنفسه وشايف إنه فرصة عمره علشان يعمل فيلم أسطوري. وطبعا هنا بنروح لولد اسمه إيفان بيحاول يصور أخته عشان خاطر تتشهر على النت، لأن هي صوتها حلوة جدا في الغناء طبعا. وهنا بتسيبه وتمشي وبتروح تحت شجرة عشان تقعد فيها. وهنا طبعًا كان الموهبة بتاعتها المفضلة إن هي تعزف، وهنا كان بيحاول يقنعها وهنا كانت بترفض طبعًا، وهنا بتقول لها خلاص تعالي. هنا طبعًا بيحاول يقنعها طبعًا زي ما إحنا شايفين، وهنا طبعًا بيقول لها طب خلاص تعالي ننزل نشتري الموبايل الجديد، وهنا بيصورها فيديو وهُم ماشيين وهي كانت فرحانة جدًا. فجأة شافت حادثة، واحد خبط واحد بالعربية، وهنا الراجل مش قادر يقوم طبعًا من اللي حصل له وكان متكسر. أهي، هنا بتحاول تساعده، بتحاول يعرفوا، هنا مش عارف أي حاجة منه. البنت بتاخد الشنطة وبترجع، ولما بترجع بتفتح الشنطة بتتفاجئ إنها فيها بيضة ديناصور. بعد لحظات البيضة طبعا بتفقس وبيخرج منها ديناصور صغير لطيف جدا، بيخاف شوية لكن البنت بتبتدي تغني له وبيبتسم. إيفان بيبتدي يديله جهاز تتبع ويسيبه علشان خاطر يعرفوا فين مكانه لو ضاع. وفي الناحية التانية بنشوف المخرج مع مساعدته وهم في الكافيه داخلين بيتكلموا عن موضوع الديناصورات. وهنا البنت بتبتدي تسمعهم، فطبعا بتبص وراها بتشوفهم هما بيتكلموا عن الإشاعة دي. والناحية التانية بنشوف الراجل اللي كان عامل حادثة فاق من المستشفى وخرج ولابس لبس الدكتور علشان يخرج، وهنا كان ماشي. هنا الست كانت بتدخله أوضة العمليات فاكراه الدكتور، وهنا دخل أوضة العمليات واغمى عليه طبعا وبيفوقوه. هنا بيبتدي يقعد على الكرسي ويجري منهم. هنا طبعا بيحاول يخرج من المستشفى اهو قاعد على الكرسي. هنا بنشوف الناحية التانية المخرج بيتكلم عن الفيلم في مؤتمر صحفي، كان بيتكلم عن الديناصورات، هم طبعا مش مقتنعين بيهم بالفكرة دي، وبيقولوا ان الديناصورات طبعا اختفت من آلاف السنين. هنا كان بيحاول يقنع فيهم طبعا. هنا دخل معاهم التالت، هنا المساعدة بتاعته كانت واقفة، شافت البنت طالعة. هنا بيبتدوا ياخدوهم طبعا يمشيهم بره. هنا بنروح للبنت اللي قاعدة، وهنا الديناصور بيبتدي يتجول في البيت طبعا. وهنا البنت بتوري له ايفاني بيوري لها الحادثة، وبيقرروا ان هم يروحوا للمستشفى عشان خاطر يشوفوا الراجل. وهنا الديناصور طبعا كانوا واقف بيتجولوا، هنا فتحوا لقوا في لايف ان البنت بتتكلم برضو عن حوار الديناصورات. وهنا بيبتدي الديناصور يجري، وهنا بيفتح بوابة زمنية طبعا وبيبتدي يجري، وهم طبعا واقفين مش واخدين بالهم. وهنا طبعا بنشوف المخرج وهو بيروح للوزير عشان خاطر ياخد منه تصريح ان هو ينور. وهنا يعني بيقول له خلاص ماشي اوكي، وهنا اتفقوا. وهنا البنت دي كانت قاعده في الكافيه طبعا تقول له انت ازاي وافقت طبعا على التصريح ده ان هو يطلع ويبتدي يدور على الديناصور، ولو اكتشف الحقيقه هيفضحنا والدنيا هتبوظ مننا. هنا في بيقول لها ما تقلقيش مش هيلاقوا اي حاجه خالص، وكان بيطمنها على قد ما بيقدر. هنا طبعا اتفقوا خلاص. هنا وهم خارجين طبعا لقى الراجل اللي كان عامل حادثه وقال له ان الشنطه اديتها للبنات، لولد وبنت وهم ماشيين، عمال بدور عليهم. هنا طبعا كان قاعد بيقول له كويس مش عارفه ايه. هنا بيبتدي الراجل طبعا يتعرف عليهم. هنا البنت بتروح تقعد في الكافيه مع الراجل طبعا. هنا كان بيحكي لها ان في بوابه كبيره جدا فيها عالم تاني للديناصورات. هنا الولد والبنت دخلوا وهنا شاور عليهم طبعا. هنا قالوا له ان البيضه فقست طبعا ازاي، وهنا لو دخل البوابه هيتحول لوحش كبير. لازم نلحقه لازم نلاقيه. هما طبعا ما يعرفوش ان هو راح فين، ان جهاز التتبع احنا شافوه فعلا كبر اهو. هنا بيبتدي يجري ويشوف الجهاز طبعا مش لقطه خالص. هنا بتقول له ايه اللي حصل. هنا بيبتدوا يدوروا عليه برضو ما فيش اي اخبار عنه. هنا بيبتدوا هنا بيعملوا المشهد هنا اهو.
لقى ديناصور حقيقي وهو في المشهد. طبعا كان المخرج مش مصدق، هنا خاف واترعب وراح قعد يجري. هنبتدي يجري وراه عشان يصوروه. الخطة بتاعتنا هتنجح اهو. طبعا هما طبعا كانوا مرعوبين جدا وخايفين. هنا اهو، هنا البنت رجعت تاني للكافيه وقاعدين، وهنا البنت كانت بتدور، وهنا برضو قاعدين بيدوروا هو راح فين عشان خاطر ندخله البوابة دي. وهنا طبعا أثناء وهم بيدوروا على الديناصور في الغابة، وطبعا هنا البنت كانت بتحاول تتبعه. هنا البنت والتانية هنا قالت لها طب خلاص ماشي حاولي تغني. هنا البوابة ظهرت قدامهم والفريق التاني كان واقف. هنا البنت هتبتدي تخش البوابة عايزة تجرب، عندها فضول طبعا. هنا دخلت وطلعت تاني. هنا لما طلعت شافت قالت ان فعلا في عالم ديناصورات هناك كبير جدا وضخم. هنا ازاي ومش ازاي، هنا ابتدى اهو الديناصور ظهر تاني. هنا البنات كانت بتجري، هنا بيحاول يخوفهم. البنت بتقول له اهدى. هو برضو البنت طبعا هتبتدي تغني طبعا عشان هو هنا يبتدي يفتكرها وهي بتغني عشان تحاول تشتته طبعا. هنا اهي تخليه يجري وراها طبعا، اقنعته طبعا. هنا هتاخده وراها اهو. هنا بيبتدي طبعا يجري ورا البنت، وهنا الراجل طبعا وراهم. ومن الناحية التانية الفريق بيبتدي يدور على الديناصور طبعا وسط الغابة. هنا البنت اهي هو بيجري وراها. هنا استخبوا. هنا الفريق ظهر لقاه طبعا. هنا ابتدوا اهو يقرب من المخرج. طبعا مسكوه وهيربطوه، ربطوه اهو بالفعل اهو. طبعا بيجروه وادوا النوم، قعدوا يحبسوه طبعا في القفص. والناحية التانية كانوا بيدوروا على البوابة طبعا عشان يحاولوا يدخلوا الديناصور. هنا عرفوا ان المخرج طبعا مسكه. هنا هو بيقول له سيبه، راح قال له لا مش هسيبه غير لما اعمل الفيلم بتاعي طبعا الاول اهو. هنا مشي وسابهم طبعا. هنا الراجل قال هتحصل طبعا كارثة. هنا بيبتدي يطلع الكتاب وبيعرفهم عن البوابة اللي بتعيش فيها الديناصورات. وهنا طبعا بيحكي طبعا عن الديناصورات، عن البوابة دي ان فيها ديناصورات اشكال والوان. وهو صغير شافها دخل فيها. هنا كان بيتكلم مع الاطفال، دخل وشاف فيه كريستالات كمان هناك. كريستالات. وهنا طبعا كان بيحكي لهم طبعا عن الديناصورات ان هو دخل البوابة وهو صغير طبعا وشاف كل الديناصورات اشكال والوان. والبوابة دي دايما بتتفتح طبعا لما بيكون في كريستالات بتتاخد. ما كان بيوري لهم كانت لازم الكريستالات دي ان احنا نكسرها كلها عشان مفيش بوابات تاني تتفتح. هنا البنت طبعا كانت قلقانة جدا على الديناصور. هنا بيوري له الخريطة عشان نشوف هيعملوا ايه. هنا كانت ماشية مع، هنا دخلوا الكافيه كانوا بيستخبوا اتنكروا طبعا هما واقفين. هنا لبست النضارة، خدت النضارة من الولد. هنا الراجل خد باله. هنا طبعا كانوا قاعدين وهي طبعا كانت بتسمع عشان تعرف طبعا مكان الديناصور فين. هنا هي كانت بتسمع الخطة بتاعتهم وهي قاعدة بتتصنت عليهم. هنا كانت له غرفة. هنا راحوا للراجل تاني وعرفوا فين مكان الديناصور. وهما هنا هيكملوا الفيلم طبعا في المسرح. هنا بيبتدي طبعا الأم تنادي تقول لهم يلا. هنا راحت البنت، وهنا سمعت طبعا في الأخبار إن هنا في حدث كبير هيحصل النهاردة طبعا، هنشوف ديناصورات والكلام بتأكده. هنا البنت طبعا راحوا للراجل تاني عشان يشوفوا هيعملوا ايه. هنا الديناصور كانوا حابسينه والمخرج كان واقف اهو. هنا الديناصور مرة واحدة بيبتدي يكبر واحدة واحدة. هنا اتفاجئ وطبعا كسر القفص. هنا البنت قلت لهم احدفوا عليه. هنا ادوله مخدر عشان يرجع ينام تاني. هنا الراجل قال لها رجعيه. انا مرضتش، قلت مالكش انت دعوة، انا اللي مسكته مش انت. اهي قعدت تزعق في المخرج طبعا. قلت له انا لازم اعمل العرض ده والناس كلها تشوف.
هنا الراجل ابتدى يندم بقى، هنا حطوا له حديد على بقه. هنا البنت كانت بتفكر ازاي هتخرجه، بنحاول نوديه. هنا ابو البنت اهو رجع لهم وقال لهم هنعمل الخطة دي وهنشوف الدنيا ماشية ازاي معانا. اهم حاجة ما تنسوش لو سمحت الاشتراك واللايك بتاعكم الجميل. هنا دخلوا المسرح، لقوا التذاكر طبعا بتبتدي تخلص. هنا الولد داخل اهو، مش لانه طبعا دي في تكنولوجيا. هنا اهي البنت دخلت، الراجل من الباب الخلفي، الراجل بيوقف شحنة العربية كده. كل ده هو طبعا بيحكي لهم القصة. هنا راحت الأم عشان خاطر قالت لا مفيش التذاكر خلصت، طب ازاي ومش عارفة ايه. والأم طبعا كانت شايلة تذكرتين اهي. هنعمل ايه، هنخش ازاي، الدنيا اتقفلت في وشهم طبعا. هنا فرحوا جدا، هنا خدوا من الصندوق من غير ما حد يشوفهم. كانوا عاملين طبعا يزوروا. الراجل قال له لا مش هديك موبايلي، المفروض نسيبوا الموبايلات. البنت دخلت وجري من غير ما ياخدوا بالهم. لقوا واحد تاني بتاع امن طبعا صدمه، قالت له انت ازاي ما تعرفنيش، وقعدت تزعق فيه. انا صاحبة المسرح ده، وبابايا لو شافك هيرفضك هيرفدك اهو. هنا دخل قال لها اتفضلي اتفضلي. هنا الراجل هنا قال لهم انزلوا يلا. يعني بيبتدي هنا طبعا ما بيعرفش يسوق طبعا العربية، مش عارف هيعمل ايه. لما يتدخل طبعا عطل الكاميرات كلهم، بس لازم باسورد، معرفش طبعا يعني لازم باسورد. هنا قطع كل السلوك كلها عشان يطفي كاميرات المراقبة. هنا الأم كانت بتدور، هنا البنت كانت بتقول طبعا الحدث النهاردة اهو. هنا طلع الديناصور مرة واحدة، بس كان حاطين على وشه حديد. هنا البنت بتحاول تهديه، هنا فك الحديد. الناس كلها بقت طبعا في فوضى لأن خافت جدا. هنا الولد بيجري، هنا الولد دخل. هنا البنت رجعت تاني عشان تغني لأن هي صوتها طبعا بتهديه. هنا ابتدى رجع تاني يسمعها بهدوء، والناس كلها طبعا اتفاجئت بصوتها الجميل. هنا مبسوطين منها جدا. قالت لها اهدوا بس مش عايزين نخلي حد يعرف الخبر ده خالص، احنا هنرجعه تاني مكانه عشان محدش ياخده. تمام، وبتتفق طبعا مع الناس ان الحدث ده ما حدش يحكيه خالص ولا يتكلم فيه. يعني الناس وقفت طبعا موافقة على كلامها. هنا البنت طبعا المخرجة، هنا المخرج رجع لها، وهنا المساعدة لا مش هتكسبي برضه، قعدت تقول له اقنعهم. قال لها لا انا مش معاكي، انا معاهم هما. انا اتفاجئوا جدا المخرج بيقول كده اهي. انا البنت بتتكلم وامهم طبعا مبسوطة منهم جدا. هنا رجعوا تاني عشان يدوروا. هنا اهي امهم خلاص ماشي هنكمل المهمة مع بعض. قال لها لا اديك التليفون. بعد ما خدت منه التليفون طبعا ابتدت تدور عليهم، راحت وقع طبعا في الحمام بتاعه احسن. هنا الراجل قال لها لو سمحت، خضها طبعا محتاجة العربية. هنا افتكر ان هو طبعا معاه العربية بتاعتهم. خدوا الديناصور وراحوا للغابة. هنا البنت كانت بتودعه طبعا. هنا الراجل كان فرحان ودخل معاهم العالم الديناصورات. شاف ديناصورات كتيرة اهي، اشكال حلوة جدا، ولقى كريستالات، وقال لهم ان احنا لازم طبعا نكسر الكريستالات دول كلهم. وهنا هم هيساعدوا الراجل طبعا. هنا البنت كانت واقفة بتتكلم معاهم. هنا حضنوه ومشيوا، والبنت كانت زعلانة جدا ومتأثرة. الراجل دخل طبعا معاهم. هنا اتفقوا هو وهو قعدوا يزعقوا اهو. هنا الديناصورات كان بيدوم إشارة إن هم يكسروا كل الكريستالات دي طبعا اهو بديله. هنا ابتدوا طبعا يكسروا في الكريستالات دي، والبوابة اختفت خالص. هنا البنت كانت ماشية زعلانة جدا ومتأثرة هي وأخوها.
وهنا طبعا الاخبار طلعت ونفت كل الكلام ده، وقالوا لي احنا ما شفناش حاجه، ما نعرفش حاجه عن الديناصورات دي اشاعه. هنا الناس صراحه كانت واقفه معاهم، كانوا كتر خيرهم يعني. يا رب يكون فيلمنا عجبكم النهارده. هنا اهو البنت رجعت تاني، وكان معاها بيضه، بس كانت محدش يعرف اهي، وقالت ان انا برضه مش هسيبهم، والبيضه فقست. وبكده يكون فيلمنا